السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيت نقدم لكم اولا نهضر لكم على واحد السيرو ديال دوسي فوكس، مستخلصات من الطبيعه بدون كحول وبدون مواد حافظه. كيتكون من البروبوليس ومن نباتات او اعشاب طبيه، كذلك العسل. هاد السيرو هذا كيتكون اهم حاجه هي البروبوليس، اللي كيعتبروه الابحاث العلميه بانه بمثابه مضاد حيوي او لا انتيبيوتيك من الطبيعه. كيهز المناعه ديال الجسم وكيساعدها من التخلص من البكتيريا ومن الفيروسات اللي التحقت بالجسم ديالنا. كذلك كيعاون على تجاوز هذيك النزله البرد اولا البرد اولا الرواح اللي تصابينا به ولا الكحبه، باش تجاوز دغيا قبل في واحد المده سريعه. كذلك كيعاون بزاف هاد البروبوليس الناس اللي عندهم داك المشكل ديال البحه الصوتيه، كيمشي ليهم الصوت مع الرواح، كيعاون بزاف بزاف. هاد السيرو هذا كيتكون من ماده تيم، هي الزعتره كي كنقولوا ليها بالدارجه ديالنا. مستخلصات ديالها كيتكون من هاد السيرو هذا، اللي هي كتعاون بزاف في مشكل ديال الربو، السعال، التهاب القصبات الهوائيه، نزلات البرد، الانفلونزا، الرواح، الجيوب الانفيه. الناس اللي عندهم المشكل ديال الجيوب الانفيه كتعاونهم. الناس اللي عندهم احتقان الانف، يعني النيف ديالهم مسدود مخنوق. كذلك كيعاون من التخلص من دوك هادو كيطرد البلغم وكيخلصنا من دوك الافرازات ديال الشعابيه، ديال المسالك الشعابيه، يعني داك التنخيمه اللي كتكون حاصله لينا في القرجوطه او لا في القصبه الهوائيه وكتعبر علينا اننا نتنفسوا. كيعاون بالقضاء عليها والقضاء على دوك الميكروبات اللي كتكون مصاحبه معاها. كذلك كيتكون هاد السيرو هذا من مستخلصات الموف اولا الخباز، اللي هي كتهدئ مضاد الالتهاب وانتي افلاماتوار، كتهدئ من لو مو دو غورج، داك الالم ديال الحنجره، الالم ديال الحنجره ولا الحلق. كذلك الجيوب الانفيه، كتهدئ السعال اللي كيكون جاف. هاد السيرو هذا باش زوين كيصلح الناس اللي عندهم الكحه العامره والكحه الناشفه، يعني اللي عامره بالتناخم وكذلك ديك الناشفه اللي كتكون ملتهبه لهم هنايا. كما قلت لكم هذيك العشبه زوينه، كتهدئ السعال الجاف، كذلك الجيوب الانفيه، وكذلك كتحسن لينا وكتعاون لينا الجهاز المناعي من تجاوز ديك الازمه الصحيه او الوعكه الصحيه. كذلك هاد السيرو كيتكون كذلك من مستخلصات الميليز او لا عشبة خشب الأرز، اللي هي كترفع المناعة وكذلك كتقضي على الإفرازات الشعب الهوائية. كذلك كتعاوننا من التهابات، كتخلصنا من التهاب الأنف والأذن والحنجرة والجيوب الأنفية. وكتعاون من تجاوز النزلات البرد. وكيتكون هاد السيرو من العسل اللي هو معروف بزاف الخاصيات ديالو، والاوكاليبتوس حتى هو اللي كيهز المناعه وكيخلصنا من دوك البكتيريات ودوك الفيروسات اللي كيلتحقوا بينا. وهاد السيرو هذا فيه لوغو اولا مذاق ديال العسل والاوكاليبتوس وكذلك النعناع. هو بدون مواد حافظه وبدون ملونات اولا مواد صناعيه. فيه جوج ديال لي فورم. فيه السيرو، فيه القرعه الكبيره 200 مل 200 مل وكدير 69 درهم في الصيدليه، وفيه القرعه الصغيره اللي فيها 125 مل كدير 49 درهم في الصيدليه. زوين بزاف. هذا السيرو هذا ما كنصحش به السيدات، المرأة الحامل
وهو المرضع. كذلك الأطفال أو الرضع اللي قل من 2 ما يستخدموه الناس اللي فوق من الأطفال اللي فوق من 2 والناس الكبار والناس اللي ما عندهمش مرض السكري. كنعاود نقولها، الناس اللي ما عندهمش مرض السكري. هاد السيرو هذا طريقة الاستخدام ديالو معلقة صغيرة مورا الماكلة 3 المرات في النهار. الأطفال اللي فوق من 2 والناس الكبار البالغين اللي فوق من 12 عام وفوق من 15 عام ياخدوا معلقة الكبيرة 3 المرات في النهار مورا الماكلة. كيبقاو يستخدموا هاد السيرو هذا حتى يبراو من هاد الوعكة الصحية اللي عندهم. هاد السيرو كاين عاوتاني فيه دوك الأقراص، لي باستيات كيتمصوا بحال الحلوى، حتى هما زوينين، ضايفين ليهم مستخلصات السكينجبير وكذلك الإكيناسيا، واحد العشبة اللي كترفع المناعة بواحد النسبة قوية، كذلك الأوكاليبتوس. هاد الأقراص هادو فيهم دو فورم في الصيدليات، فيهم الصغيرة ديال 10 الأقراص وكاينه الكبيرة ديال 20 قرص. الصغيرة كدير 39 درهم والكبيرة ديال 20 قرص كدير 69 درهم. هما أقراص كيتمصوا بحال الحلوى، كينفعوا الناس اللي عندهم القرجوطة كتحرقهم ولا لا كيحسوا بها ناشفة بزاف وكتحرقهم، كذلك الناس اللي باح ليهم الصوت ديالهم، الناس اللي عندهم الرواح حتى هو كيعطيهم داك الالتهاب في الحلق والحنجرة والجيوب الأنفية، كيصلح ليهم هاد الأقراص هادو كما كتشوفوا في الصورة. هاد الأقراص هادو زوينين، يديروهم 2 المرات حتى 3 المرات 4 ماشي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل. كذلك كاين هاد السميه هادي ديال هاد دوسيفوكس، كاينه فيها بخاخ اللي كيكالمي الحلق، كيدير 86 درهم. المهم الثمن غنحطو لكم في صندوق الوصف. داك البخاخ هو رشاشه كيترش في الحلق، الناس اللي عندهم التهاب الحلق ولا عندهم داك المشكل ديال التهاب اللوزتين، الناس اللي عندهم التهاب في القرجوطه، زوينه ليهم. كتهدأ وكتكالمي حتى هي بدون مواد حافظه وبدون كحول، مستخلصات طبيعيه من الأعشاب ومن حوايج طبيعية. نتمنى شفاء الجميع. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال اعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعه. اذا كان شي استفسار ولا شي تساؤل ولا شي اقتراح اقترحوا عليا في لي كومونتير اسفل الفيديو. شكرا لكم.